السلام عليكم واهلا بيكم في حلقة جديدة من مهدي سكوب. خلينا نكمل في سلسلة الحلقات اللي احنا عاملينها عن الويب سايت اللي هو اسمه الكتيوت سيميوليتور تشالنج. والناس اللي تابعتنا قبل كده عارفين ان احنا الموقع ده عبارة عن موقع بيديك عربية فيها مشكلة وبيديك بعض الادوات والتولز اللي حضرتك بتبتدي تستخدمها عشان تشخص وتوصل للمشكلة. خلينا احنا شغالين في ليفل 1 اللي هو دايما بيدينا سيناريوهات ان المحرك مش بيشتغل والعربية مش بتدور، وحضرتك بتبتدي تشخص المشكلة وتوصل للحل. عندك ناحية الشمال كده زي ما انا بشاور، دي الادوات اللي حضرتك بتستخدمها في الفحص. خلينا بقى نفتح على طول، نفتح لوحة العدادات زي ما احنا متعودين، وخلينا كده اوريك ازاي المحرك مش بيدور. يعني اسمع الصوت كده. تمام، فانت زي ما انت شايف كده هو كرانك نو ستارت، يعني السيلف بيقوم معاك ولكن المحرك مش بيقوم. وفي الحالات اللي زي دي احنا بنبتدي نتتبع بعض الانظمة عشان نعرف ليه المحرك مش بيدور. بنشوف الكهرباء على نظام الرشاشات، كهرباء على نظام الاشعال، الاجنيشن كويلز، حساس الكرانك، بنشوف ضغط ترمبة البنزين، كبس المكنة، بنشوف هل في مشكله في عدم الاتصال مع الكنترول بتاع العربيه والانجن اي سي يو. فمشكله زي دي خلينا نمسك طرف الخيط اللي احنا نفتح السكان تول او جهاز فحص الكمبيوتر ونبتدي نقرا الاكواد اللي متسجله، لعل وعسى منها نقدر نوصل للحل. فاحنا بنفتح الاول فولت كودز وبنبتدي نشوف زي ما انت شايف كده. تقريبا في 200 كود متسجل حلو، في اكواد كتير جدا متسجله. طب نعمل ايه؟ خلينا نعمل clear fault codes، نمسح الاكواد دي ونشوف ايه اللي هيتبقى معايا. اتبقى معايا الكام كود دول اللي هم متعلقين بحساس الماف سنسور، حساس كمية الهواء، وحساس البدال الاكسلريتور، اكسلريتور بادل سنسور. وهنا في كود تاني في الموديول بتاع البوابة او الكنترول بتاع البوابة throttle position set point low input. جميل، خلينا نقفل السكان تول، وزي ما انتم متعودين بنفتح خريطة الكهرباء عشان نشوف احنا نبتدي نبص على ايه. جميل، حلو، خلينا مع بعض كده واحدة واحدة وان شاء الله هنوصل للحل. جميل، هو قالك دلوقتي متسجل اكواد بخصوص الماف سنسور، ده طبعا الكنترول بتاع العربيه اهو. والانظمه عندك الانجكتورز البخاخات ونظام الاشعال والحساسات كلها موجوده تحت هنا. فده حساس الماف سنسور، حساس كميه الهواء، وده حساس البدال. جميل، متسجل اكواد بخصوصهم. طيب ايه يعني ايه المشترك ما بينهم؟ في حاجات كتير يعني في سلكتين مشتركين يعني ما بينهم، مشتركة ما بينهم. عندك ده الكنترول بيبتدي يطلع من البنة 27 5 فولت، وبيبتدي يوزعها للحساسات دي: حساس كمية الهواء، حساس البدال، والحساس الهول افكت سنسور، حساس الكامة. جميل، تمام. فده الخمسة فولت، وبعدين كلهم بيشتركوا في الجراوند الارضي اللي هو الطرف الاخضر ده. والحساسات دي ناحية اليمين دي كلها برضو مشتركين هنا كلهم، وبعدين كلهم بيطلعوا على البنة 28 للجراوند او الارضي. وحساس الماف ده الاشارة بتاعته، وحساس الاكسلريتور بادل سنسور عند ليه اشارتين على ما اعتقد، 36 31 اللي هي ممكن تبقى المين سيجنال والسب سيجنال. حلو، خليني افكر بس الاول. تعالى كده ايه، نبدأ بالبسيط، نشوف الفولت عند الماف سنسور عامل ازاي، الخمسة فولت دول موجودين ولا لأ، وعند حساس البدال. جميل، خلينا نفتح الافوميتر بتاعنا، المالتي ميتر، وبنوصله بين الطرف الاسود ده بسالب البطارية. جميل، ونروح على حساس الماف سنسور نظبط الافو على 20 فولت ونشوف. بشوف بقى يعني هو في طرف من التلاتة دول المفروض يبقى 5 فولت. جميل، خلينا نشوف كده. تمام، اول واحد طلع معانا اهو 5 فولت. المفروض في طرف سيجنال اشارة وطرف ارضي. جميل، تمام.
ده المفروض طرف الاشاره. فخلينا بس نشوف الطرف الارضي اللي هو ده. ازاي بقى نشيك على الارضي؟ زي ما انت عارف بالكونتينيوتي تيست. تمام اهو زي ما انت شايف كده الارضي مش شغال، المفروض يبقى فيه صوت بزر او صوت صفارة، وده يدل ان الارضي فيه مشكلة. جميل. كيف نتتبع مشكلة زي دي؟ تعالى نفتح الوايرنج دايجرام ونشوف هنبص على ايه. بص يا سيدي، من غير ما اعمل اي حاجة انا عرفت المشكلة. تمام. اولا هو متسجل معايا كودين بخصوص الماف سنسور وخصوص حساس البدال الاكسلريتور. تمام. وفي دلوقتي مشكله في الارضي بتاع الماف سنسور اللي هو الاخضر ده. فكر كده معايا، بص بقى، يعني ده كده اخضر ده والاخضر ده، وبعدين بيروح على السلكه الحمراء دي، وبعدين يخشوا هنا على الارضي بتاع الكنترول. جميل. وكمان الارضي بتاع الكنترول ده بيوزع للحساسات دي، حساس الكامه وحساس الانتيك اير تمبريتشر سنسور، حساس كميه الهواء يعني، وحساس انا اسف، حساس درجه حراره الهواء وحساس درجه حراره الميه. تمام. فلو متسجل معايا الكودين دول بس، فده معناه ايه؟ يعني معناه ان الارضي موجود اصلا، بدليل ان مفيش اكواد في الحساسات دي. يعني لو الارضي المين نفسه او التوزيعه الرئيسيه من مثلا جاي السلك ده اللي لونه اورنج دي فيها مشكله، او الكنترول فيه مشكله مش بيدي ارضي مثلا، فكل الحساسات دي هتقرا معايا اكواد. ليه؟ لان هي بتوزع ارضي للحساسات دي كلها. ولكن طالما انا عندي الحساسين دول، انا اعتقد ان السلكه اللي لونها احمر دي، جميل، اللي هو بتوزع للحساسين دول، ممكن تبقى مقطوعه. حلو. وهي كمان بتوزع للاشاره بتاع حساس الاكسجين. بس هو ده التفكير بتاعي دلوقتي، معرفش هل ده صح ولا لا. ممكن يبقى عندي مشكله في المين، لان احنا لما فتحنا الاكواد كان مدينا حساسات كتير قوي، وكان من ضمنها الحساسات اللي ناحيه اليمين دي. طب خليني اعمل حاجه كده تاني قبل ما نشوف الفولت عامل ازاي. هقول لك هنعمل ايه، بس خليني كده اكارك الانجن، اعمل واروح اقرا الاكواد تاني. جميل. all fault codes، برضو لسه الماف والاكسلريتور بس. حلو. فده ممكن بيأكد النظرية اللي انا بقول عليها. ولكن قبل ما نبدل السلكة دي، طب ما احنا لازم يعني نتأكد من صحة النظرية ازاي، تبعا للشعار بتاعنا no assumption just follow the evidence. يعني احنا مش بنخمن. فاحنا هنعمل ايه دلوقتي؟ نروح للكنترول ونشوف، نروح عند البنة 28 ونشوف في عندها ارضي ولا لا. لو في عندها ارضي فده معناها انها بتوزع الارضي بتاعها على السلكة دي، وبعدين نروح نشوف الارضي في طب استنى، بدل ما اروح للكنترول واتعب نفسي، ففي فكرة تانية. ممكن نروح عند اي حساس من الحساسات دي ونشوف عنده ارضي ولا لا. لو في عنده ارضي، فده معناه ان السبلاي بتاع الجراوند نفسه موجود وبيروح للحساسات اللي ناحيه اليمين دي. تعال ناخد مثلا حساس درجه حراره الهواء، الانجن الانتيك اير تمبريتشر سنسور، ونشوف عنده ارضي ولا لا. جميل. احنا كده كده ظابطين الافوميتر بتاعنا على الارضي، فده درجه حراره الهواء. جميل. في واحد فيهم انهي اللي لونه ايه؟ بس خلينا افتح الوايرنج دايجرام. اللي هو لونه ده درجه حراره الهواء، اللي لونه ازرق ده هو ده الارضي. جميل. خلينا نشوف كده هيدي معانا بازر ولا لا. تمام، زي ما انت سامع فهو مدينا صوت بازر، وده معناه ان الارضي موجود وواصل للحساس ده. عايز تتاكد؟ تعال نشوف حساس تاني على ناحيه اليمين، كان حساس درجه حراره الميه، برضو لونه ازرق. ادي حساس درجه حراره الميه ده. خلينا نشوف في بازر ولا لا. في بازر، فده معناه ان الارضي الكنترول بيطلع ارضي وبيوصل للناحيه اليمين، بس مش بيوصل للناحيه الشمال. حلو. نفتح بقى الوايرنج. خلاص، فانت فهمت انا كنت بعمل ايه. انا بقيس الجراوند هنا عند النقطه دي وعند النقطه دي، عند الحساس ده والحساس ده. فخلاص يبقى ده معناه اصلا ان السبلاي بتاع الجراوند موجود من الكنترول وبيمشي في السلكه الاورنج دي، انها كده مش مقطوعه، وبتمشي ناحيه اليمين وتوصل للحساسات دي كلها.
تمام، يبقى مش بتوصل للناحيه الشمال دي، معناها ايه؟ معناها ان الخط ده مقطوع. صح كده؟ هو ده التفكير العلمي الصحيح. بس قبل ما ابدل، جميل، تعالى خلاص مش هعمل الحركه دي، كنت هروح للكنترول واوريك عند البنه 28 ان في ارضي، بس ملهاش لازمه يعني، ما صباح الغباء يعني. هو الارض ده اللي جاي عند الحساسات ده جاي منين؟ جاي من البنه بتاع 28 من الكنترول. حلو، خلينا بقى اروح ابدل السلكه دي. لو انا ضغطت عليها كده واعمل ريبليس ذيس واير، فانا ببدل السلك ده، فانا هبدله. جميل. على ما اعتقد ان المفروض الجراوند يرجع للماف سنسور، اللي هي السلكه اللي لونها اخضر. ادي الماف سنسور اهو، ودي السلكه اللي لونها اخضر. تعال نروح على السلكه اللي لونها الاخضر ونشوف الجراوند جه ولا لا. ما مش هدور العربيه دلوقتي، لان نتاكد الاول بالافوميتر. ويا هلا يا هلا يا هلا، الجراوند جه. تمام، فانا دلوقتي عالجت المشكله. وانا اعتقد لو دورت العربيه هتدور. حلو، اوكي، تمام، فادي العربيه دارت.